اه لا بولتي دلع السادة المشاهدين. انت عارف انا بطلع على العمود بالنهار شغال بالريل. اللهم صل. اه يعني بتنقص كده فين وفين ما تدي حته بس تدي حته مسنوده. فتحت عم ياسر. السلام عليكم اخواتنا وحبايبنا ومحبين هوايه الصيد في كل مكان، كل سنه وانتم طيبين. اتاخرنا عليكم فتره طويله جدا، ما كناش بننزل فيديوهات لان الميه اصلا ما كانتش شغاله. انا كنت بطلع اسكندريه وبنصطاد في اسكندريه ونزلت فيديوهات عن حوار اسكندريه. خلينا في النيل لان معظم الناس اللي متابعانا بيحبوا صيد النيل. الرشيدي شغال بقاله كام يوم كده، بقاله 15 يوم الناس بتاخد منه سمك عشان الميه خست. الميه الاول كانت زايده، ما كنا بنطلع عليه ما كناش بناخد حاجه. طول ما الميه زايده مش هتاخد حاجه، وخد بالك الميه لما تزيد تاني برضه هتمنع تاني. العده المستخدمه بنستخدم مواد ريع لان الشغل كله على دراعك والمكنه بتبقى صغيره زي كده. الخيط بيبقى 30 بالرمل ب 18، توزن فلتك كويس وتشتغل. ليك اي استفسار عن اي حاجه اكتبها لنا في الكومنتات. يلا كده نبتدي الفيديو ونشوف ربنا يكرمنا بيه. استنى على ما ياسر السود ده. اهو انا لما بغيب ما بغيبش اونطه يا عم ياسر. اي خدمه يا لما بغيب ما بغيبش اونطه. ايه الساتر بتعمل ايه علينا ولا ايه؟ اه لا بولتي دلع الساده المشاهدين. انت عارف انا بطلع على العمود بالنهار شغال بالريل. اللهم صل. اه يعني بتنقص كده فين وفين ما تدي حته بس تدي حته مسنوده. راحتك مش هتكلم لما تطلع. لسه طالع النهارده. لا انا طلعت والله امبارح قعدت ساعتين مع جماعه كده بس عشان اعرف الدور، بس والله راجع بثلاث حتت. نعم الله خير. حط في الغواصه، حط في الغواصه. اهو يا عم ياسر، انا كل شويه اقعد اقول لك على الطرقه فين والنقره فين يا عم ياسر، مش هينفع الكلام ده. خليها على الله يعني ها بص وتعلم، يعني عارف انت. حاضر يا عم مصطفى. الله يبارك لك يا عم ياسر، بس عشان تتراضى بس. خليها على الله. الله ينور. ابعد بقى عن الشكارة عشان تشبك السن التاني فيه. اللهم صل على النبي. انت مليت العياشة والسيجارة لسه ما خلصتش. يا ديني ده انا ما شغلتش. والله فتحت ماشي. لا بيعد اهو. شغال. اللهم صل على النبي. الله ينور. موضة الزمان رجعت تاني. سلك يا معلم. الله ينور يا عم ياسر. الله ينور عليك يا برنس. البحر اشتغل اهو يا جماعه. اول ما الميه خست البحر اشتغل. طول ما كانت زايده ما كانش شغال. على الارض والنبي. اقول على الارض؟ لا مش هحرق عشان صعب اقول لي حرقت الجرادي. ده حوشه. الله ينور. عليك يا برنس. يطلع بالغب. عادي بقى الراجل اللي كان بيركب لي السما بتاعته ماشي. خلاص يا جماعه هنختم الفيديو بتاع النهارده على كده، وبارك الله فيما رزق. وزي ما قلت لك في الفيديو الميه كانت زايده ما كانتش شغاله. الميه لما نزلت البحر اشتغل وناس كتيره واخده سمك. البحر لو زاد تاني مش هتاخد سمك.
الناس اللي كانت بتسأل على حوار الفيديوهات اللي كانت بتنزل والكلام ده والميات الضيقة والكلام ده كله، الميات الضيقة اللي هي في الشرقية وكفر الشيخ ميات صرف المزارع. لكن عندنا كده مثلا دخلت ناحية المنوفية والحتت ديت والترع المبطنة والكلام ده كله، ان انت هتاخد منه سمك مش هتاخد منه حاجة. مية ضيقة عشان الشمس بتضرب فيها فبتحمي السمك هتاكل. صرف المزارع اصلا كله سمك، فهتطلع على ميات ضيقة والكلام الفارغ ده الايام دي. عندنا هنا مش هتاخد حاجة. انت كفر الشيخ الشرقية البحيرة وجنبك مزارع وصرف المزارع ده فيه سمك يا باشا هتاخد نقول منه للناس سمك. على الادوار ليه؟ غير كده ما تتعبش نفسك. بص المية احنا قاعدين على مية واسعة اهي، والصياد صياد المية الواسعة. اما المية نزلت خدنا سمك، ولما اشتغلت انا نزلت لك فيديوهات وبقول لك اطلع اصطاد. واقفة انا ما بنزلش حاجة. يلا ليك اي استفسار اكتبها لي في الكومنتات واشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. الناس اللي بتسأل